يسعد لي اوقاتكم يا احلى عيله. وهي اطيب صينية لحمه مع البطاطا والشيري طماطم. طبعا اللحمة مفرومه جاهزة جبتها من عند اللحام، بس زبطت الملح، فردتها وزينت الوش بشرحات البطاطا والطماطم الصغيرة، شويتها بالفرن وصارت جاهزة. شو بدكم اسرع واسهل من هيك فطور؟ يسعد لي قلبكم. صيام مقبول وافطار شهي. وفضلا وليس امرا، من اللي عم يشوفني اول مرة يشترك عندي بالقناة ويفعل الجرس حتى يصلكم إشعار بكل شي جديد، وتكبر عيلتنا الحلوة فيكم. و like حلو ودعوة بظهر الغيب، ودمتم سالمين في رعاية الله، وانتظروني بكرة إن شاء الله بوصفة وفيديو جديد.